Okay يا جماعه، حبيت اصارحكم هذا الشعور اللي جاي انا احس فيه هسه. طبعا انا موجود هسه ورايا القلعه. Okay يا جماعه، وصلت الان الى قلعه اربيل بعد معاناة من طريق الموصل الى اربيل. Okay، خلينا نروح ندور لنا مكان نبقى فيه باربيل، ما عندنا احد. Okay يا جماعه، وجينا على هذا الفندق اللي ورانا قعدنا بيه مال العمال الليلة ب5000 بيه، صاير مقابيل القلعه. فخلينا نطلع هسه ونروح ندور على اكل طيب نتغدى لانه جوعان. فخلينا نروح نفتر بالسوق مال القلعه، خليكم يعني. جيب الشاي والقهوة مالتك وقدام القلعة مال اربيل والاجواء الحلوة. خلينا نصور لكم الاجواء مال الحديقة مال القلعة. طبعا انا لما اشوف هاي الاماكن احس يعني بجوهر البناء. يعني شوف البيوت شلون تصير والمحلات شلون حلوات. طبعا هاي فوق بالقلعة، بس يعني يخبلن والله. يعني انا كلش اميل لهذا البناء، يجنن حرفيا. هاكم يا جماعة، شوفوا كمية الجمال. تخيلوا لو هذا بيتنا وهاي غرفتي اني وهاي الحديقة. يعني فشي يخبل هذا البناء. Okay يا جماعة، شفتوا اجواء القلعة بالليل وشفتوا يعني مو بالليل، المغرب، وشفتوا الحديقة شلون اجواءها شلون حلوة. هسه خلينا نروح نتغدى بعد لانه كلش جوعانين صراحة. خلينا نروح ندور على مطاعم طيبة. وجيت لاكثر مطعم احب اكل يمه دائما من اجل اربيل. القص مالته يجنن، صاير قريب على القلعة. ناكل اللفة الاولى مال القص. Okay يا جماعة، واكلنا وهسه راح نفتر بالسوق مال القلعة. خلينا نصور لكم وهسه وقت صلاة. طبعا لاني انا ايش قد احبهن، خليني اخذ من عندهن. انتظر الحجي يكمل صلاة واخذ من عندهن. مع ان جبت هاي فستق هيك شيء، ما جبت من ذيك الحلاوة، الحجي بيع اقل شيء ب5000 ما اخذت. فجيت هسه من القلعة حتى نقعد هنا ناكل من ذني ونسلم على العالم. انا موجود هسه ورايا القلعة، بس ضايج. انا موجود باربيل بس ضايج، ما اعرف وين اروح وما اعرف شنو اصور، لانه ما كنت ناوي اجي لاربيل. انا من الموصل اطلع للسليمانيه، لكن ما صارت، لازم اجي لاربيل حتى اطلع للسليمانيه. فانا قلت جاي لاربيل خليني ابقى لي فد يومين بيها، ما اشوف اصدقائي الموجودين هنا. بس هسه ضايج يعني حاير وين اروح والله ما ادري. بس احسن حل راح اسوي انه اروح من يم القلعة لعين كاوه مشي، وارجع من عين كاوه للقلعه مشي، لانه الفندق مالتي موجود بالقلعه. فبلكي شوي نتونس. طبعا اسف انتم جاي تتحملون هذا الكلام، يعني شوي بيضوجه هو يمكن، وتاخذوها علي، خاف عبالكم اني جاي لاربيل وما محضر. هو انا صدق جاي لاربيل وما محضر شنو اصور، خلي ما اكذب عليك، وانا جاي لاربيل وما اعرف شنو اصور، لانه هي صارت صدفة يعني. بس خلي يلا نتونس سوا، خلي اشوفكم طريقي. اسف كلش يعني لا تاخذوها علي، ماشي؟ انه جيت محافظة ما محضر. يلا خلينا نروح العين كاوه، والله كريم. واول ما دخلنا العين كاوه استقبلتنا شجرة العيد ميلاد، من هسه مجهزيها عشت اليوم. والله صار لي ساعة كاملة، ساعة ضبط، ساعة و3 دقائق اني امشي. يلا شوية زين الحمد لله. يلا خلينا نطب العين كاوه ونروح ناكل. وصلنا للمطعم الموصلي. Bye bye عين كاوه، طلعت من عندها. وسامات تروح للقلعة وهمات ماشي ساعة كاملة. ايش عندي بس ابدا اقضي وقت. جينا هسه للقلعه بعد ما ادريس وصلنا، جبنا حر، شفنا مكان هم نقعد فيه. طبعا فلوقنا اليوم صار بس بالقلعه. okay يا جماعه، لهنا صار نقول لكم bye bye، انتهى ال vlog مالتنا. هسه الساعة ب 11، رايحين للفندق. جو الشرطه.